تليفون تاني دكتور معانا استاذ احمد. اهلا بيك يا استاذ احمد. الو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. ممكن اسال الدكتور بس لو سمحت يعني؟ اتفضل اتفضل معاك. حضرتك انا كان حصل لي كده صديد على اللوز وما كنتش اعرف ان انا عندي السكر. سلامتك. ولما عرفت عندي السكر بقيت اخد علاج، العمليه خفت يعني. كان عامل عندي بلغم في زوري وتعب ومش قادر اكل بقى بلعريقي وكده يعني. وفي حاجه تانية، انا بقوم من النوم، اول ما بقوم من النوم بيبقى عندي زكام. تقوم من النوم ايه يا فندم؟ اول ما بقوم من النوم بيبقى عندي زكام. بقى عندي احتقان في المناخير. بعدها بربع ساعه العمليه بتفك في المناخير. والمدام برضك بيجي لها دوار كده وبتاخد علاج للدوار مفيش فايده. هل لي علاقه بمرض مثلا الجيوب الانفيه او اي حاجه زي كده بموضوع الدوار ده؟ تمام. طب انا عايز اساله بس هو الدكتور هيسالك. اتفضل. حضرتك طولك قد ايه وزنك قد ايه بيه؟ انا طولي بتاع 160. وزنك؟ انا يعني جسمي مليان شويه. مليان مش كده؟ طب وحضرتك بتصحى من النوم على خنقه احيانا؟ بيبقى عندي احتقان في الدم. لا خنقه، يعني ممكن تصحى من النوم حاسس ان انت حلقك كان مقفول. مش على طول، بس اللي على طول اللي بحس بيه اللي عندي احتقان في الانف. وكان يا دكتور انا كان حصل لي، كان جالي مرض السكر ما اعرفش يعني. كان عامل السكر عندي، كان عامل بلغم على اللوز وصريد. لما خدت العلاج ابتدت العمليه تفك يعني. وفي سؤال تاني، المدام بيجي لها دوار، بتاخد علاج الدوار ما فيش فايده برضه. ده ليه علاقه بالجيوب الانفيه؟ في اي حد تاني في العيله تعبان؟ انا بقول لحضرتك عليه ده يعني يا دكتور يعني في حد تاني ماما قبليك يعني في البيت في الاسره عشان يبقى في جانب وراثي ولا حاجه؟ ما فيش لا. تمام. طب خليك معانا استاذ احمد والدكتور هيجاوب على حضرتك. الف سلام عليك. هو الاعراض اللي بيقولها الاستاذ احمد غالبا تعني ان هو عنده مرض احنا بنسميه الشخير وتوقف النفس اثناء النوم. الشخير وتوقف النفس اثناء النوم. المشكله انه احيانا كتير قوي الشخص اللي عنده الموضوع ده ما بيبقاش منتبه، هو منتبه للقضايا الفرعيه الصغيره لكن مش شايف المشكله الاساسيه. انا حاسس باحتقان، مناخيري دايما مسدوده، حلقي بيوجعني من وقت للتاني، بروح للدكاتره اخد مضادات حيويه يقولوا لي ده انت عندك التهاب في اللوز. حاسس على طول ان حلقي بيوجعني، حاسس ان في مخاط راجع على حلقي من ورا، وبروح للدكاتره يقولوا لي ده انت عندك التهابات في الجيوب الانفيه، اصل اقول الحاجز الانفي معوج وغضاريف الانف كبيره، تشخيصات كتير قوي. في النهايه يعني في الغالب بيبقى محدش منتبه للمشكله الاساسيه اللي عند الشخص ده، هو انه وزنه زياده. تمام. وانه زياده الوزن دي مسببه له توقف النفس اثناء النوم. هو بيقول عنده سكر كمان، هل السكر ليه تدخل؟ لانه اغلب الناس اللي عندهم الحكايه دي هو الوزن زياده، هو غالبا مليان، والناس اللي جسمها بيبقى مليان بيبقوا عرضه اكتر، محيط الخصر يعني كبير، عرضه اكتر ان هو يجي لهم سكر، وعرضه يجي لهم ضغط، وعرضه يجي لهم زياده في نسبه الكوليسترول اللي حضرتك كنت بتتكلم عليها من شويه. كل الحاجات دي كلها مرتبطه بالسمنه ونوعيات الاكل اللي هو بياكلها. فهو الموضوع عنده بمنتهى البساطه محتاج ان هو يخس، يمارس رياضه، وزنه ينزل، هيلاقي كل الاعراض اللي عنده دي اختفت بدون ما يضطر لا لعلاج ولا حاجه، واحتمال كبير قوي كمان يلاقي السكر اتظبط، ولو كان عنده ضغط الضغط ينزل. يعني كله الوزن سببه؟ احنا حضرتك 90% من مشاكل الناس في الزمن اللي احنا موجودين فيه ترجع للعادات الغذائيه السيئه وقله ممارسه الرياضه وقله الحركه والقعده لفترات طويله قدام الموبايل والكمبيوتر. وانا لا اعفي نفسي ان انا شخصيا بعمل كده، لكن هي دي ده امراض هذا العصر. ولو الناس ما بطلتش انها تعمل الحاجات دي، كل العلاجات اللي احنا بناخدها حتى بما فيها العلاجات الجراحيه لن تكون علاجات نهائيه، والاعراض هترجع مره ثانيه. لازم الناس تعرف نغير من نظام حياتنا. نظام حياتنا لازم يتغير. حقيقة.